السلام عليكم ورحمة الله. تحياتي لأعضاء الجروب والعلم للجميع. هاي اليوم طريقة هي جزء مشروحة قبل، بس طريقة تصليح اللمبات الموفرة للطاقة. هسه هاي عندنا وحدة، يعني لما تطفي تحسها ما تشتغل تفتحها. هذا العطل بالكارت. إذا عندك واحد ثاني تقدر تبدله، هو ب1000 دينار تقريبا سعره. وإذا ما عندك يعني تجيب وحدة ثانية. بس تقدر مرات الشيشة تطلع محترقة تبدلها. الشيشة تقدر تعرفها. هسه هاي انا جبت وحدة جديدة عندي. تعرفها من يبين بيها سواد، منها مو هاي ناحية السيام، منها نتباوع لها. هسه ما اظن مبين بالتصوير، بس بالعين المجردة تبين انه بيها سواد، او تخلي ضوء من هنا هيجي تبين عندك بيها سواد هنا او هنا، يعني محترقة. فهي طريقة كلش سهلة، ما تحتاج لا لحيم ولا شي. هاي الأسلاك هيجي تنربط على هذني، على هنا هذني أربع قضبان هيجي تنربط عليها. هاي السيام هي بهم بيها 4 تنربط، وطريقة كلش سهلة. بس ردت أوضح لكم الصورة. هسه مثل هذا كارت محترق بهاي المتسع السيراميك. هذا إذا عندك واحد ثاني كارت ثاني نفس القيمة يكون، أو نفس الشركة على مود هي هاي محترقة ما تقدر تعرف قيمتها تبدلها. وشكرا لكم.